كيما تشوفوا هنايا وجدنا الطعام باش ناكلو، ومن بعد نروحوا لتكملة تاع الفيديو. وهنايا في تيزي وزو سخانه بزاف، و la plupart هذا هو غذانا، فريت مع هذو صوالح وال thon. كان هنايا الخوخ كما تسويم لقيتي حدايا صغار la plupart اللي كان يسوت، surtout fromage، ال pâté، الكاشير، الياغورت، ويكي la plupart. ما ديما نسيك كذي مشي les frites تشكشوكا الكل. نوريلكم الحاجة الأولى اللي شريناها، شراتها اختي، راهم روعة وراهم tendance كيما تعرفوا، و la couleur هادي خرجت à la mode هذا العام، بصح شوية غاليين. هكذا يتلبسوا، عندهم الخيط كيما تسولي مثقاتي حذاي وقد les talons ثغيت نتي دولتما وقد يفون à la mode. شوف حن مليح mais عليه شوية البرنس شحال كوني سوف la beauté. ال prix تاعهم ومازال راح نوري لكم واش شرينا تاني. La ceinture la marque Gucci. وهذو المشتريات ماشي تاعي وحدي، تاع خواتاتي تاني. ماشي كنت نعطي حدايا وقيد نوع ماشي نو كان ما مسكين تاع ثقيل la robe تسهم شي دوسا ذاكي. Beaucoup plus نعود les robes كلمة تزعم ذا بدو صافي تيغانر سواطاس. ويا البنات المشتريات تاعنا la plupart des robes، وكما تعرفوا à fleurs خارج هذا العام بزاف. وجاية هكذا مفتوحة، وجاية مع هادي و la robe troisième هادي. هذه تهبل، شريناها 350. جاي هكذا transparent. Donc هادو bleu. وكل شرينا هنايا في تيزي وزو. كما تسويم ذاك حداينا قلت la robe اكي وتسوسو ترى برا pour les fêtes كان شبح مليح نغوتي 350 شغل à fleurs اسقرا شغل transparent سا doublure داخل blanche شبح مليح. Mais aussi تيجي des femmes ما تقوساكيني كيجي à fleurs aussi. كلشي نغوتي داكي تيزي وزو تيلي فانا. وثاني هذه la robe كيما تشوفوا la couleur تاعها mauve، la couleur tendance هذا العام وجات midi و la plupart هكذا جايين هكذا مفتوحين. وتاني شريناها هذه sacoche جات سوبر روعه، شحال شابه. La couleur toujours le même، نموتوا على هذا la couleur. كما تسولي ذاكي حداينا ناس داك sacoche تاكي كاكي تشبح مليح مليح فيك la robe كيني les talons كل تسكنع تزواره. وتاني كاين هادي la couleur تاعها gris. لينا presque كامل les couleurs كل وحده واش شرات وهكذا نلبسوهم كيف كيف. كما تقولي مذقاتي حدايا تاع la robe نيظون midi شوية la couleur gris. سيكين وفات دا promotion نو سنتي 80000 التيسون سنتي تغالا يعني سموث. كاين تاني هذا الموديل بزاف شباب، هذا شريناه 180000 je pense هكذاك. هذه طويلة كما توري مضعنا في حدايا كيني تمخلف شي طوح معنا ال tissu presque كيف كيف à fleurs تمخلف انت ذاكي امشي تسكونت ال motif نسنت هكا نخمم كنتي la vidéo كي كنتي تنسينا هكا غاشود نوك كنتي نبارطاجي en plus هاتي حدايا في غادي la vidéo ياكيني هاي غور نقيم شحال ود نسرسا les vidéos خاطر la chaîne نتا ونزمير نكشم ماشي الحاجة ماشي ذا جينجا la chaîne ونزمير ال mot de passe ني يروحي يا بيغو ماتي de récupérer. ويا البنات حبيت نقول لكم في هذا الفيديو تاني باللي المشكل اللي خلاني ما نحطش des vidéos انا واختي ماشي القناة اللي راح نخلوها ولا نغلقوها، non mais ال problème c'est que le mot de passe نسيناه، ما قدرتش نريكوبيري ال compte l'email تاعنا وسيت حتى لقيت الطريقة والحمد لله رجعت القناة. راح نزيدو تاني نديرو لكم des vidéos ان شاء الله يعجبوكم، mais ما تنساوش تدعمونا parce que grâce à vous نقدروا نطلعوا la chaîne تاعنا. امشي كنتي دنا حدايا خدمة مثاغ j'aime partager la chaîne نتا سيس ونتانا لي كونوا ثاغ تعاونن مليح مليح. اشحال قد هضره les vidéos بروحو صغيماني وشغل تسوغو كامل مشي تخدم les vidéos d'ailleurs هضره غتعاود ال montage mais ماليش. كما قلت لكم راح نولوا بقوة وراح نديروا des vidéos يعجبوكم، mais حاب نقول لكم تاني بلي راح نغير محتوى القناة parce que القناة تاعنا تهم beaucoup plus des filles، c'est pour ça راح نغيروا تماما وراح نديروا تنوع ماشي des routines ماشي، وراح تشوفوا هذا في les فيديوهات القادمة وما تراتيوش les vidéos تاعنا. اذا كذا غنى على la vidéo كنت تسكنا les pantalons ياكين ساعة نوع ثني ثلاثة شاكي وسيون يون noir simple واكي مذوقي noir à fleurs مذوقي نظن يسعى كي les fleurs مخالفن وكي نوع ثني دا 100000 وسنميت فون نسرسو هذا نتنرسو ثاهلوتي كيما زاليت. وهنايا كما تشوفوا يا البنات هادو les pantalons جاو larges كما تعرفوا سخانه يوالمو كل واحد و la couleur تاعو. كاين simple noir وكاين à fleurs. والى هنايا تخلص la vidéo تاعنا لنهار اليوم. ان شاء الله استفدتوا ولو القليل وعجبوكم المشتريات تاعنا. وكما قلت لكم ما تنساوش like للفيديو و abonnez للقناة، وسامحونا على ال bruit اللي كاين parce que راني في الاقامة وراهم البنات يطبخوا الغداء. إمالا تهلاو في رواحكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله، بسلامه. اكاوي هذه حذاي la vidéo نيضن ان شاء الله. تهلم كيما نوند وتسوثارا كان j'aime la vidéo إثن مازال ي abonner نا la chaîne أتخدم abonner. أكاوي هي bye bye. سمحت في البرويقة خاطر قلي ذي la cité. Bye bye.